السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بأمر الله في الفيديو دون هنتكلم عن التجراء أو قماشة امتصاص العفرة أو الأتربة واحنا بنرش العربية. الموضوع دون مهم جدا يا جدعان، لأنه بيسبب مشاكل كتيرة جدا، منها تقشير الورنيش، ومنها ممكن العربية تترش تاني بسبب التجراء دون. يعني ان شاء الله كده نجيب الموضوع من اوله، ندخل في الشغل على طول. اللي مش عارف التجراء او قماشة الاتربة، يا ريت تقولوا لنا في بلدكم اسمها ايه يا جدعان. احنا بيتقال عليها في مصر عندنا هنا اسمها تجراء او قماشة امتصاص الاتربة. بتكون عبارة عن قماشة زي ما احنا شايفين كده اهون، بتكون مفتحة كده اهون، بيكون عليها زي مادة صمغية، حاجة زي الصمغ كده اهون، حتى نحس انها بتلزق كده اهون بعض الشيء دي. واحنا بنرش يعني اثناء رش العربيه بنستخدمها، ولكن بيكون ليها استخدامات صحيحه سليمه، وفي ناس بتستخدمها غلط بتسبب لها مشاكل في الدهان، منها تقشير الورنيش، ومنها تلاقي العربيه مسلخه بسببها هو مش عارف السبب ايه. نجيب الخيط من اوله. ديا بتيجي في كيس، لازم تختار نوع كويس علشان خاطر بيكون فيه انواع اي كلام. الماده الصمغيه اللي عليها ديا بتسبب لنا مشاكل في الدهان، بتبدا تسيب اثر ما بيبانش غير بعد الورنيش. فانت اول حاجه كده هون هتختار القماشه دي، تكون انت مختار حاجه ماركه، حاجه كويسه، حاجه معروفه، حاجه يعني عن تجربه موثوق فيها. فانت اخترت تمام الحاجه ايا كانت انت جبتها. اول خطوه انت بتعملها بعد بتيجي في كيس غالبا بالشكل دون، وبيكون ليها اشكال تانية على فكره، ولكن هي الفكره واحده، قماشه عليها زي ماده كراون عشان خاطر تشيل العفره وانت بترش. هنعرف ازاي بتشيل بيها دلوقتي. بتطلعها انت من الكيس، اول خطوه تعملها بعد ما تطلعها من الكيس تفردها بالشكل دوت. تفردها بالشكل ده. طبعا الجزء الاحمر ده عشان خاطر دي مستعمله يعني، فانت بتفردها بالشكل دون. تبدا اللي انت تفردها كده هون تماما، تهويها، تعمل لها عمليه تهويه. ليه؟ لان هي بتكون جايه متطبقه في قلب بعضيها صغيره كده اهو، الماده الصمغيه اللي بتكون متجمعه فيها. فانت اول ما بتجيبها لازم تهويها كده هون، تعمل لها عمليه تهويه كده هون. الخطوه دي مهمه جدا على فكره، علشان خاطر يعني الناس الحرفيين اللي بيشتغلوا. على فكره الخطوه دي لو ان شاء الله اتعمل مسابقات او حاجه، لان الفتره اللي جايه ان شاء الله في مصر او بره مصر وبالاخص مصر هتلاقوا في مسابقات عن الدهان بتتعمل. فحاجه زي كده هون لو انت في مسابقه مهم جدا، عشان دي ممكن تاخد عليها درجه او ممكن تحرمك من درجه في الامتحان، عشان يكون عندك فكره. فديا اول ما تطلع التجراء لازم تفرده كويس قوي ويكون بالشكل دون. بدات انت كده هون عملت له عمليه التهيئه او الاعداد بتاعه، هو كده جاهز للاستخدام. طيب ايه الاستخدامات بقى بتاعته الصح والاستخدامات الغلط؟ ادي كده دون جاهز معانا للاستخدام. نشوف بقى الاستخدامات بتاعته اللي بتتم الصح والغلط. دوت معمول ليه؟ دون معمول، احنا عارفين الدهان بتاع العربيه في حاجه عندنا اسمها ميتاليك او مط، طبقه دهان مط مثلا احمر وفوق منه طبقه ورنيش، ده اسمه مط وورنيش. يعني عباره ادي الصاج بتاع العربيه، وفوق منه طبقه البرايمر الاي دي، وبعد الاي دي في طبقه برايمر، وبعد البرايمر في لون مط، وفوق المط في الورنيش او الكلير كوت. 4 طبقات على العربيه، واحيانا بيكونوا 5 لو هو 3 كوت، والثري كوت مشروح عندكم على القناه. فدون ازرق ميتاليك مثلا، اللي هو الازرق اللون السماوي ايا كان، وفوق منه طبقه ورنيش. تمام. دون عليه حبيبات ميتاليك اللي هو الالومنيا. وفي عندنا حاجه اسمها بويا ساده، بويا ساده اللي هو نفس الطبقات دي، ولكن مش مط. يعني ادي الصاج، وفوق الصاج في الاي دي، وفوق الاي دي في البرايمر اللي هو الارضيه بتاعه اللون، وبعد منها بقى الازرق بتاعنا ساده، يعني هو اللون وهو الورنيش في نفس الوقت. دي اسمها بويا ساده. دوت اللون هو الورنيش، البويا بتنزل بتلمع، انما هنا اهو الازرق بينزل مطفي، محتاج طبقه ورنيش فوق منه اللي هو الكلير كوت. تمام. التجراء ملوش دعوه هنا خالص، ملوش دعوه بالبويا الساده دي، ولا في المرمات ولا في رش العربيه بالكامل، ملوش دعوه بيها اطلاقا. تمام كده اهو. طيب استخداماته بقى في البويا المط والورنيش ايه؟
استخداماته معانا هنا دوت في باب ونط الورنيش صح، انما دوت غلط. طيب انا استخدمه امتى التجراء؟ مثلا انا معايا اكسدام، لان دايما الاكسدام بيكون فيه شحنات، بيكون حتى هو الاكسدام بيكون فيه شحنات استاتيكيه، حتى هو معمول له الاكسدام ده مطهر خاص بيه، مطهر اسمه مطهر انتي ستاتيك، ودون مشروح في الحلقه بتاعه المطهرات لوحده. فادي احنا بنرش الاكسدام، بيكون عليه ماده، بيكون عليه شحنات كهربائيه كده. حتى وانت بترش، هنرش احنا بقى الازرق الميتاليك ده، بنرش هنا هون ازرق مط على قده، بنرش طبقه اول لون، وبعد كده تاني طبقه لون، وبعد كده الورنيش، تمام. وبعد كده بنقفل الباب كله بقى ورنيش، او هنسيحه مرمى على قده. الاكسدام عامه وانت بترش اول طبقه مط، انت كده هترش مط اهو، وانت بترش الطبقه دي بتلاقي الاكسدام كله عليه خطوط كده وهبو، نتيجه رش اللون دون. ليه؟ لان الاكسدام بالاخص حتى لو على العربيه هتلاقي هبو، ولكن بيبان معاك بالاخص في الاكسدامات، لان الاكسدامات قلنا عليها شحنات كهربائيه بتلم الهبو والعفره بتاعه اللون. فانت لما بترش اول وش مط من اللون، الهبو ده بيجي هنا اهو، تمام. قبل الهبو دون بقى لما ينشف ويجف، انت محتاج تنزل بتاني وش لون ازرق. قبل ما تنزل بتاني وش لون، بتجيب انت التجراء بتاعك بعد ما الطبقه دي تنشف، تمشي على الهبو دون، تشيل الهبو من عليها، بعد كده تبدا تنزل بتاني وش. وقبل ما تنزل بتاني وش، لازم تاني وش دون او تاني طبقه تكون جفت، هتلاقي بردك فيه هبو نون، تبدا اللي انت تشيله من على الباب او الاكسدام، وبعد كده تبدا اللي انت تنزل بالورنيش بتاعك كده. المرمى بتاعتك الحمد لله تمام ومية مية، مفيش اي مشاكل، لكن بشرط ان الدهان يكون جف اول وش وتاني وش، لان ممكن العين يعني تخدع. ازاي؟ الدهان بيكون طري من تحت، الدهان من تحت بيكون طري مجفش، بيتهيأ لك ان هو نشف وهو لسه ما نشفش. تيجي تمشي التجراء تلاقيه سلخ. التسليخ ده مش هيبان لك دلوقتي، لكن هيبان لك بعد الورنيش. فانت لازم تستنى وقت فلاش تايم كفايه عبال ما الدهان ينشف، وبعد كده تمشي التجراء. ليه؟ الاستخدامات بقى الغلط بتاعته اللي بتتم، في ناس تيجي ترش العربيه كامله، يجي يرش العربيه كامله. هنتكلم عن خطأين بيسببوا في تقشير الورنيش، وتاني خطأ معانا اللي هو التسليخ اللي بيحصل. طيب ايه علاقة التجراء بتقشير الورنيش؟ علاقة التجراء او قماشة امتصاص الاتربة بتقشير الورنيش، اول حاجة في انواع تجراء بتكون انواع تعبانه، انواع رديئه. الماده الممتص دي اللي هي اللي بتلزق الصمغيه دي بتكون زياده، وبتكون بتعمل زفاره على العربيه او ماده عازله. ازاي؟ في واحد يجي يرش العربيه، رش العربيه بشكل كامل تمام، والعربيه مية مية ورشها وكل حاجه، المط، احنا بنتكلم على الدهان المط. بعد ما رشها بيبدا يجيب التجراء دون ويحط على العربية قبل ما رش اللون الازرق مثلا، ولسه هينزل، قبل ما ينزل لطبقه الورنيش بيحس ان العربيه خشنه، يقوم نازل جايب التجراء ده ويمشي على العربيه بالكامل، يقعد يدوس جامد على التجراء، وده مش صح. التجراء تمشيه خفيفه مع النوع التجراء النضيف، ويبدا ان هو يمشي على العربيه جامد، بيعمل ماده عازله نتيجه التجراء دون على العربيه، عينك ما بتشوفهاش. تيجي انت ترش الورنيش تلاقي العربيه تمام ومية مية وكل حاجه، وبعد كده تيجي بعد فتره تلاقي الورنيش قشر. ممكن التجراء دون يكون سبب في التقشير بتاع الورنيش، تلاقي الورنيش مقشر وسايب البويه مكانها، فممكن دون يسبب لك المشكله دي. فلازم تختار نوع كويس وانت بتمشي التجراء على العربيه، ايدك تكون خفيفه، تكون مهوي التجراء قبل استخدامه، ضروري جدا. وبصراحه مش هيكون ضروري اصلا التجراء في رش العربيه بالكامل ادام انت منفض كويس ومطهر كويس والافرول بتاعك نضيف والكابينه نضيفه وكل حاجه تمام ومصفي بمصفى تمام، البويه تنزل ناعمه مش محتاجه تجراء. وفي خطأ تاني بيتم معانا، واحد يرش العربيه، ادي العربيه
يرش العربيه بالكامل. تمام. بعد ما يرش العربيه رشها اول وش وتاني وش، راس الوشان، وهيبدا بقى يعفر ايا كان طريقته في الرش يعني. قبل ما بيجي يعفر يقوم عامل ايه؟ يقوم جاب التجراء دوت، وشايف العربيه بقت مط، يعني شافها نشفت قصاد عينيه، شافها نشفت، يقول لك بقى مشي التجراء عشان انزل الوش العفره، او مشي التجراء عشان انزل بالورنيش عشان الايه، ما لو في تراب ولا حاجه. يقوم جاب التجراء ممشيه على العربيه كلها. نفس الكلام بيبدا ان هو يدوس على التجراء، والتجراء يكون نوع تعبان، يعمل عمليه تسليخ في الدهان، ما يبانش معاه بالعين. يجي لما يرش ورنيش يلاقي العربيه كلها مشمطه او ممزعه. يا ريت تقولوا لنا الكلام اللي بقوله ده في بلدكم بيتقال ايه، علشان خاطر ندرجه ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه. يلاقي العربيه ممزعه او ممشطه كده هون، نتيجه التجراء اللي تعبان، ونتيجه ان الدهان نفسه تحت لسه ما نشفش. يعني انت ممكن تكون شايف البويه مطت، لكن هي من تحت لسه طريه. انت لازم ترش اول وش لون وتستنى وقت فلاش تايم بيكون من 5 دقايق لربع ساعه، حسب نوع التنر وحسب النشره الفنيه للمنتج بتاعك وحسب درجه حراره الكابينه. فانت لازم قبل استخدام التجراء دون تتاكد ان الدهان نشف وجف بشكل كامل، علشان خاطر انت ممكن تيجي تمشي التجراء تمشي عليه ما يبانش، تلاقي البويه مسلخه لكن مش باينه للعين، ما تبانش معاك غير بعد الورنيش. واحنا عارفين ادام نزلت بالورنيش كده خلاص انت بقيت قصاد امر واقع زي ما بيتقال، والموضوع يتعالج بيكون مش بالسهوله يعني. فحبينا ناكد على التجراء دون، يعني حاجه بسيطه لكن بصراحه يعني ممكن تسبب مشاكل كبيره. يا ريت تقولوا لنا لو عمل لكم مشكله في حاجه تسيبها في التعليقات، علشان خاطر اخوك لما يجي يتفرج على التعليقات يستفاد بتجربتك مع التجراء. معلش يا رجاله، يعني ممكن تكون فكرته بسيطه على الفيديو، لكن فعلا بيسبب مشاكل كبيره لازم نحترس ليها. وطبعا يا رجاله مش عايزين ننسى ان هو استخدامه قبل العربيه، يعني مهم جدا تنظيف العربيه دون بردك بالتجراء، او مش قبل ما ترش العربيه. احنا عارفين قبل رش العربيه بتجيب انت مسدس هواء كويس، ضغط هواء اعلى من ضغط هواء اللي انت هترش بيه. يعني انت بترش عند ضغط هواء 2 بار، بتجيب مسدس هواء اللي هو زي اللي بتشوفوه عندكم في الفيديوهات عملي. مسدس هواء بيكون ضغط هواء عالي سن رفيع، تنفض العربيه والفواصل وجسمك كويس. وبعد كده هون بعد ما تطهر وقصص زين بتجيب التجراء بتاعك. يعني في انظمه بتقول لك طوق بالتجراء بس بدون هواء، وفي انظمه بتقول لك طوق بالتجراء وانت بتهوي مع ضغط. لا، ده قبل عمليه الرش على الفيلر. وبرضك يعني ايه، ما تقعدش تضغط اللي انت عشان ما تعملش طبقه عازله على الفيلر، عشان ما يجيش بعد كده تلاقي بقى الدهان قشر بالورنيش من على الفيلر، ده ممكن يعمل لك طبقه بردك عازله، فتحترس يكون نوع كويس. وفي انظمه تانية بتقول لك ما تستخدمش التجراء وتستخدم فوطه مايكرو فايبر كويسه، تبدا اللي انت تطوق بيها مع ضغط الهواء، هتغنيك عن التجراء. سيب اضافتك في التعليقات، لو في اي اضافه عندك سيبها في التعليقات تفيد اخواتك. الحمد لله الموضوع كده تمام يا رجاله. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.